أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ألم نشرح لك صدرك ألم نشرح لك صدرك منهم لطفا أنزل أظلم منهم الحمد أنزل أظلم منهم الحمد أنزل لطفا ألم نشرح لك صدرك ألم نشرح لك صدرك ورفع أميل أسر نعبد أنتم أميل أسر نعبد أنتم